وبسم الله ومرحبا بكم مرة أخرى في فيديو جديد اللي دائما بخصوص الفتح الحدود المغربية نهار 15 يوليوز تبعا لبلاغ الحكومة المغربية. الوغ على التوضيح غادي يكون بخصوص الرحلات المبرمجة استثنائيا لهذه العملية. بزاف الناس تفاجئوا بأنها تانيلو ليهم الليبي ديالهم اللي كانوا مقطعين من شحال هادي، وما فهموش علاش وما عارفينش كيفاش تانيلو هذا وعلاش وكيفاش، او لا كاين اللي كيدخل ديريكتومون سمع الحدود تحل ودخل باغي يقطع كيلقى لي سيت كندوي على رويال ماروك فيرمي. انا غنقول لكم علاش. تبعا لبلاغ الحكومه المغربيه المتعلق بترخيص السفر الجوي والبحري بين المغرب وبقيه العالم وفق الشروط اللي جات في الفيديو السابق راني حطيته لكم، علنت الخطوط المغربيه الملكيه المغربيه انها في اعداد برنامج رحلات جديد سيتم ملائمه مع الشروط الجديده. يعني هي غتبرمج الرحلات ديالها المجين على حساب الشروط الجديده، لانها كتنسق مع الدوله على حساب هذاك الشيء اللي فرضته الدوله، الشروط اللي فرضتها الدوله. الوغ في اطار هذه العمليه الشركه غيكون عندها تنسيق خاص مع السلطات فيما يخص هذه الرحلات الاستثنائيه اللي غادي تغطي عدد محدود من الوجهات، يعني ما غيكونش محلول على جميع الوجهات. باقي ما قروش بالضبط الوجهات اللي غادي تكون سواء من المغرب لخارج المغرب ولا سواء من خارج المغرب للمغرب، يعني حيت كاينين بعض الدول اللي مازال دايره سد الحدود ديالها بحال اسبانيا، باقيين ما عرفوش كيفاش غيتعاملوا مع العروض، باقيين ما عرفوش من هنا لو 14 يعني من هنا ل 14 واش غيكون شي قرار اخر باش غتحل لي فرونتيير في اسبانيا ولا مازال. بالنسبه للدول الاخرى اللي محلولين عندها الحدود بحال فرنسا وايطاليا، الوغ هاد الرحلات الاستثنائيه اللي غتكون عندها كما قلت لكم وجهات محدوده مؤمنه، غتكون مؤمنه من طرف خطوط المغربيه. سيتم اعداد لهذه الرحلات والشروع في تسويق الليبيين قبل نهايه الاسبوع الجاري. يعني بالنسبه للناس اللي باغيين ياخذوا تذاكر ان شاء الله من هنا الاسبوع الجاري، من هنا ما يسالي هذا الاسبوع غادي تكون واحد غيحلوا لي سيت ديالهم وغنقدروا نقطعوا بالنسبه للناس اللي باغي يمشيو للمغرب او لا يجيو من المغرب. كندوي على لي دو كوتي. بالتالي سيتم الاعلان عن تفاصيل البيع الخاصه بهذه الرحلات طبقا لتوصيات السلطات، يعني غيتحطوا حتى غادي يكونوا يبرمجوا واحد البروغرام اللي غيكون طبقا لتوصيات السلطات والمعايير الدوليه، لان القضيه ما غاديش يكون فيها المغرب، غيكونوا فيها دول اخرى، يعني خاصهم يكون هاد المعايير مطابقه لبجوج الحوايج، وهذا الشيء كياخذ واحد شويه د الوقت. داكشي علاش دابا بالنسبه لي سيت او المواقع ديال باش تقطعوا لي بيي ما كاين مسدودين. الوغ التدابير دارت واحد التدابير او ميم طون. الخطوط الملكيه المغربيه اعلنت انها دارت تدابير صحيه، غدير تدابير صحيه لضمان صحه وسلامه زبنائها ومستخدميها في نفس الوقت. في هذا الصدد كتاكد الشركه على الزاميه ارتداء الاقنعه اللي هما الماسكات ولا الكمامات على متن رحلاتها، اللي هادشي اللي كيبان لي انه طبيعي ونورمال. وبالنسبه لمساله الحقائب فهي غادي تكون شويه مزيرين في هذه المسائل، يعني تقدر تهز معاك غير بالنسبه اللي عندها رضيع المسائل حقائب الرضع او لا لي بيسي بورطابل او لا شي حوايج اللي هما ضروريين خاصك تطلعهم معك الطياره، يعني غيكونوا مزيرين شويه في هذه المساله. و حتى غادي يعقموا الفضاءات الطيارات والفضاءات اللي كيمروا منها الزبناء، يعني من التسجيل حتى الركوب، احترام مسافات الامان خصو يكون، حتى الحافلات والممرات غادي يكونوا غيتعقموا. كل الشركات اون جينيرال ماشي غير غويل ايغ ماروك، انا كنهضر على غويل ايغ ماروك لانها غتنسق مع الخطوط مع المغرب والسلطات المغربيه، ولكن نورمالمون كل الشركات اللي سدات الحدود ديالها فهي غادي تنسق مع الدوله اللي هي مسؤوله عليها ومع دوله المغرب، وباش يعدي يعني قبل الشروع في بيع التذاكر ديالهم غادي يكملوا هاد التنسيقات ديالهم وهاد القوانين اللي غادي تحطوا
اللي غيكونوا كلهم مكتوبين في لي سيت ديالهم قبل ما تمشي تقطع اي بية طياره. يعني خاص الواحد يسول مزيان قبل ما يقطع بية الطياره ويشوف واش هو داير هذوك الشروط اللي هضرنا منها، اللي كاينين الشروط اللي هضرنا فيهم في الفيديو السابق. راه نخلي لكم لو لين ديالو لتحت. عاد زيد بغيت ندير واحد التوضيح بالنسبه للناس في فرنسا، حيت حطيت الفيديو الاخر الاول وقلت بانه خاص له تيست يدار والتيست راه تيتخلص. بالنسبه واحد التوضيح بسيط، انه راه كاينين واحد المناطق اللي فيهم لو تيست فابور يعني غومبورسي وتقدروا يديروه متاح لاي واحد، ولكن كاين شي مناطق اللي لا. انا سولت على هذه المساله، كاين شي مناطق اللي لا، اللي كيكونوا هما ديجا ديبوردي مع لي كا عندهم بزاف. الوغ ماشي مشكل، وهذا الشيء راكتو كتعرفوه في وقيته ديال الكوفيد 19 فاش كان في الموجه ديالو، راه كان عندهم مشاكل ما بين السود ولي ريجيون باريزيان، كانوا بزاف المشاكل، شي كيدير التيست فابور شي ما كيديروش. وعاد زيد هذا غير التيست ديال كورونا فيروس، اما التيست الثاني فهو خاصك تخلصوا من جيبوك. وبالنسبه لموضوع اخر اسبانيا، بالنسبه لاسبانيا باقي عندهم موقف مع المغرب سادين الحدود بالنسبه للمغرب، لا جوي ولا بحري. يعني بور لانستون ما كاينش شي معلومه جديده على الحدود ما بين المغرب واسبانيا، ولكن كاين واحد الحل اللي كيديروه بزاف الناس اللي كيكونوا قراب لفرنسا، فهما كيقطعوا في من فرنسا كيمشيو كيرجعوا لفرنسا. وردوا البال انه في الرجوع يقدروا حتى الدول الاوروبيه تطلب نفس التحليله نفس لو تيست قبل ما تدخلي ليها. بحال ايطاليا راه ديجا يمكن دارت هذا القانون على حساب المعلومات ديالي. اسبانيا حتى هي الا تحلت الحدود راه يمكن غدير نفس القانون. فرنسا مازال ما عرفتش واش داروا هذا القانون ولا لا، ولكن كنظن انه لا داروا المغرب راه الدول الاوروبيه راه الا رجعتي من المغرب راه يقدروا يقولوا لك هذه المساله. بالنسبه لفرنسا راه ما كايناش حاليا، ولكن تقدر دار، لانه دابا راه بدات كتطلع الحالات في فرنسا وبداو كيدقوا ناقص الخطر. هذه كانت معلومات اليوم، ومعلومات اللي كانت في هذا الفيديو كان خصني نهضر فيها اوسي لانها تابعه للمعلومات اللي كانت قبل على حساب فتح الحدود المغربيه كندوي على مع اوروبا خاصه. نتمنى يكون الفيديو فاتكم وفيه شي معلومات اللي غادي تفيدكم. الا عجبكم الفيديو بارطاجيوه او ماكسيموم كاع الناس اللي باقا ما عارفاش باش تعرف اشنو خصها دير واشنو ما خصهاش دير. خليت لكم الراحه، في امان الله، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.